خوتي واحد السلام عليكم، تحياتي، بخير على خير. انا في الاجواء ديال الطبيعه. خوتي، تحياتي للمحبين ديالي، المتتبعين ديالي، تنشكركم بزاف. انا اليوم في الطبيعه، Morocco، في المغرب، شي حاجة مزيانه، الطبيعة الطبيعه. و les fans ديالي تنحييهم بزاف. هاد الهدايا هادي تنهديها les fans اللي هما كيتبعوني، تيصيفطوني الكومونتيرات الزوينين، وتنشكركم بزاف. انا ما تنكرافي، ما تنمونطي، ما تندير حتى حاجه. انا تنلوح لخوتي شي حاجة مزيونه يتفرجوا فيها. خوتي، البرنامج ديال اليوم، خرجت انا وبنتي ايا، طبيعة طبيعة طبيعه. خرجنا نشوفوا الاجواء، الاجواء زويونين صراحة جدا، وعجباتني. ضربات الشتيوه ولو الاجواء بخير وعلى خير. خرجت لواحد الطبيعة الخلابه، كتشوف غير الجبال، وهذه وسط المدينة ما عمر يطيح عليها شي واحد من غير السيمو. وهاد ال vlog هذا درتو على حساب خويا اسماعيل من طاليان، تنشكرو بزاف، شكرا ليه على الدعم ديالو وعلى كومونتيرات الزوينين. تنشكرو بزاف، شكرا لك خويا اسماعيل. وتنشكر من طنجه للقويره، وتحياتي للناس اللي في الجالية المغربيه، تنشكرهم كاملين جميعا بلا ما نسميوهم باش واحد ما يتقلق، هذا ما يتقلق. تنقول لهم شكرا لكم، شكرا لكم بزاف. معكم خوكم السيمو، ديما تيشكركم وديما راكم عزاز عنده. تحياتي لناس فرنسا، تحياتي اسبانيا، تحياتي ايطاليا، تحياتي اي بلاصة في اوروبا تنحييهم، وشكرا لهم بزاف على الدعم، وشكرا. وتحياتي للناس ديال تيك توك، تنقول لهم راكم معانا ومرحبا، الف مرحبا، راكم عزاز وغاليين. اليوم خوكم السيمو بغى يقدم لكم هذا الجديد ديال الطبيعه، الاجواء زويونه، الاجواء خلابه، شي حاجة يا سلام صراحه. انا الطبيعة تنجي تنضرب traction. ها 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 ها. هادشي يا سلام صراحة. اللي بغى يخرج للطبيعة يدير شي vlog في الطبيعة، راه الطبيعة يا سلام، الطبيعة أجواء رائعة جدا. وتحياتي للجمهور ديالي، خوكم السيمو كنغبر، السيمو كنغبر عليكم، ولكن اليوم جاكم بالجديد ديال الطبيعة. شوفوا الطبيعة خوتي، مرحبا. ها الطبيعة خوتي، ها الطبيعة هادي زوينة وغزالة ومريحة. اللي كنوصي اللي مريض، اللي راسو مدايخ وشي حاجة، يمشي للطبيعة ولا البحر. البحر يا خوتي، جوج حوايج، الطبيعة ولا البحر. يتلف الأجواء ويدي وليداتو وياخدو وليداتو. أنا البنية كانت عندي، دابا خرجت الأجواء، عجبوها الأجواء، أجواء صراحة في الطبيعة يا سلام. وتحياتي للمشاهدين ديالي، وغبرت عليكم وتنقول لكم سمحوا لي، شكرا. ديما السيمو معكم في اللايفات ومعكم في الجديد ان شاء الله، الجديد راه جاي. وسمحوا لي، خوكم السيمو تيحييكم، تحياتي لكم.